شباب شكلكم زينين. اليوم راح نسوي تحدي كرة طائرة، بس احنا جاي نلعب كرة هوائية. ولا تنسون اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات. ويلا نبدأ. يلا واحد اثنين ثلاثة. شباب ضغط عليه واحد. الثاني 1 ولا 0؟ ايه واحد فل جيبيني. الله 2-1. يكون 3-2. هو الطعن هالقد. ليش تطير راسين؟ ولا تجد تطير راسين. 4-2. شباب هل تتوقعون العبرة؟ شباب التحدي من 15 نقطة. إذا أفوز حط لايك، وإذا أفوز حط اشتراك. لا 4. والله عافية 4 كل. يلا 4 كل جيبيني. شباب هل تتوقعون العفوز؟ 7-4. هذا ما يلعب. لك يعوفن 9. شباب عليكم والله هذا لعب. 10-4 جميل. ايه 10-5. والله دخل بين 7 حتى سمع الصوت. 6 16 7 10. يس 8-10. والله شباب شو اسوي؟ ولا تهديتي لا توتي 9-10. والله عليكم والله شباب. اذا انا ما متقصر انا ايش سويت والله ما قدرت. ما يحس بهاي انا طلعت بس انا 9 و10. تعادل. داعش. ثاني 12 و10. دخلت بيديه. لا بس انا راح امشيها الي بس. يلا 11 12. 13 و11. يلا يلا عب هاي الحالة مشيناها. نزل ليش تفترون 14. يلا عبها مثل 12 12 أو 13 بس.
الثالث. راح تزيد النقاط، يعني مثلا بالجزء الثاني تصير 25، بالجزء الثالث تصير 35 هيك. سووا 12 13. عليكم أنا تنفيذ هاي الجولة ولا لا؟ والله هو خطأان. ما له علاقة 13 و 12. والله لو سوى هاي الحركات والله بعد. ايه 13 جول. اي شو 14 13 بعد عن قريب. يلا بعدين نقطع ونفوز. 14 تتوقعون انا افوز يا اخوي؟ اذا هو يفوز حط لايك، اذا انا افوز حط اختار. كمان شباب مو وهدها فزت سوى فاز. استغفر الله ما اتوب اليه. بس لازم نقدم له جائزة، لازم نقدم له هاي المداية. طفيت ونسينا نقول لكم بالفيديو. يلا البسها له، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وفعل جرس التنبيهات. سلام.